السلام عليكم حبابنا، كلشي الراق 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 الراق. سميرة منين تفرد اللعبة ديال طلع بيا نطلع بيك؟ اليوم مثل واحد اللعبه، بقاو معايا تنوريكم انا الفقسه ديال المعقول. الراق الراق، لغة ديال المقالب، طن طن الراق. بقاو معايا حتى تجي. غادي نطفي الكاميرا تجي نعاود نجي. عرفتي لا جات بنتي ديك اللعبة ديال بحال دخلت، بحال الله دخلت، نقول هنا نجي بحال الله دخلت زعما عارفين بحال دخلت فين كنتي دغيا. ما تخمموش، بقاو معايا. هي جاي. شوفوا ديروا بحال ما كاين والو نتوما. زعما انتي اللي ما حضا معاك اختي طير ليه من يديه، زعما اللي ما حضا مع هادي طير ليه من يديه. جيتي بحال دخلتي. يا اختي عييت. انت دخلتي وبدينا الطبلة هادي وقعد نقاد. هانية دخلتي في الخدمة. نقول لهم ما يعودوش يخليو الضوا. عرفت كي طرا اليوم انت اللي ما غوتي على الضو، كاع ما تدخلو الضو يبقى شغال في الدار. مالك؟ ها؟ قولي مالك؟ وهضر معايا، واش وقع عليك شي حاجة؟ كدوزتي نهار وي انت هضر معايا. غديتي انت دوي مالكم بغيتي تهضر. هو ما يمكنش تبقى ساكت. اجي سامع مال باك. وعلاش درتو ليه شي حاجة؟ لا. جا اسراء هضري مع باباك. بابا تليفون الفيلم شوفي مالك. انت اللي معانا بابا. ايوا ما يمكن ما تيدخل وتيضحك وتيهضر مالو اليوم. بابا قولي يا سماح. بابا بابا وانا تنهضر معاك انت هضر معاه. وانا تعرفي نمشي ونقام التليفون. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وانت دوي راه بغيتي تجعرني. انت هضر معاك. واش وقع عليك شي حاجة في الخدمة؟ لاش عطيني نمشي دروك؟ انت هضر. وهضر يا هاد بنادم. مالك؟ واش انت مالك كيفتيني كاع ما باقي عرفت ما نقول. واش وقع عليك شي حاجة في الخدمة؟ وانت هضر. اش واقع عليك؟ واش تغديتي انت؟ شوف فيا انت، شوف فيا، وشوف فيا انت مالك؟ ويلي ماما الفقع عليك. واش هاد السوسمان اخويا ديالو مغبا؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة. وراه تنهضر معاك وانت هضر، وانت هضر وحيد اللعبة وحيد التليفون وهضر انت مالك. اش بنقول لك؟ اش بنقول لك؟ اش بنقول لك؟ ولي وانت مالك؟ قلت لاباس. وانت ما فراسك والو انت. ما فراسي والو. انا مو بتهضر داكشي درتي لي ودرتي لي. اش درت لك اخويا ليا؟ ما فهمت والدي. انا عرفت والله ما سكتي. خص يكون وجهك كفاك ولا وجهك هذاك. ولا كفاية ولا وجهي ولا ماليش درت ليه؟ واش انت حمق ولا مالك؟ ايوا قول لي اش درت، هضر قول لي اش درت. راه تنهضر معاك، راه دابا هاد التليفون حط التليفون. قول لي اش درت. بحال دخلتي من الخدمة ما فيها السلام عليكم، ما فيها فين كنتي، ما فيها. عرفتي نمشي تنهضر غير بوحدي. سامع حتى هي قالت لك ما هضرتي معاهم. اش واقع؟ هضروا معايا قول اش كاين. وراه تنهضر معاك، راه. غادي نوض كاع انايا. هضر قول مال. سخفت والله حتى سخفت، وحق الله العظيم لا سخفت. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. ما شاء الله. على ديك الهضرة اللي قلتي ديك النهار. انت خلعتيني. هاد الزينة. اش من هضره خويا قال؟ راه كاين ال audio ديالها. راه يلا كاين ال audio خويا ديالها. سمعني ال audio ديالها. هضري علينا انا هكاك على عائلتي هكاك. انا هضرت على عائلتي. ايه راه كاين ال audio كله. انا هضرت على إيه. عائلتي. واش ما عمرهم وصلوك، ما عمرك وصلتي. حيد صبعك. الله حيد عندنا انا صبعك. حيد صبعي. حيد عندنا صبعك عاوتاني بزاف الله. اش اخويا انا ما قلت لك حتى حاجة على عائلتك باش وصلوني عائلتك. اش بيني وبين عائلتك انا اللي بنهضر عليهم؟ اش من audio؟ راه سمعني هاد ال audio، انا راه هضرت على ها هو عائلتك. كاين، ها هو يلا كاين. ايوا جيبوا سمعوا ليا. يلا لا هضرت انا على عائلتك، سمعني هاد ال audio. ها هو كاين. والله دور اخويا لهاد العائلة ديالتك يقولوا لي اش قلت لهم. راه غادي يقولها لك. ايوا يقولوها قالت لي. لي دابا تقولها لك، قلت لها لا دابا نهضر معاها انا. لا عيط لها نيت وقول لها تعيط وقول لها نيت هي تقول لي اش كان. ما هي سمعتو وانا نولي نبقى نبدا نهضر معاك. ولا تهضرش ولا خويا انا ما قلت والو، ما تهضرش كاع. لا هضرتي كاع كي هضرتي كيما هضرتي باش ما تزيدني هضرتك. انا ما قلتش ما قلتش. هي ما قلتش ما قلتش. زيدي هما ما متعتيش انا نهضر في شي ولا قلت شي حاجة على شي حد. زيدي فيه. ودابا ما تمرضني عافاك الله يرحم باك. انا ما قلت حتى شي حاجة. الا كاين شي audio باقي معايا. الا قلتي كاين شي audio الناس يكتبوه الميت، هما اللي حماتي يكتبوا عليه. الا كاين شي audio جبدوا وسمعوا ليا. راه كاين. ايوا لا كاين جبدوا سمعوا ليا. ملي كاين ايوا واجهني به، قول لي ها اللي قلتي وها اللي قلتي، واللي قلتها نقول لك ها قلتها، واللي ما قلتها راه ما كايناش. ايوا هادشي اللي عطا الله. ملي قلتي انا هضرت في عائلتك هادي هضرتك. هادي هي هضرتي. جبتي دروكا. ايوا جبدوا جبد ال audio. نخاصم انا وياك. غادي علاش نتخاصم معاك؟ حتى انا متيقنه من راسي ما قلتش شي حاجة كاع. وراه قلتيها. ايوا لا ها هي. يلا جبدها. ها هي. يلا جبدوا. يلا يا الا هو. قلت شي حاجة نقول لك انا تنخاف من الله سبحانه الا هو. وكل خدايلو اكثر مني. السم اللي فيا دروك. جبدوا الا قلت شي حاجة هاو. جبدوا الناس تيكتبوه الميتين. صافي. هما اللي حين ما تيكتبوا عليهم. جيب ال audio هذا. اسمعي. هلا والزينة وهلا، شكون اللي يقولها؟ انا. وعلاش قلتيها؟ هادي هي الهضرة اللي تتقول. زكاي نقول لك غير سقات ليا دروك ما لقيتش وانا نجيك واحد المقلب صغير. هو دابا راه بديت نمشي في المقالب. عائلتك انت انا عارفه العائلة ما كاين باش تقول لي هو اللي يقول لي. ونفرض كاع انايا بغيت نقول في عائلتك وفين دير لي ثاني هاد الكاميرا فيه؟ كاميرا تا نسيت المقالب ونسيت هادشي. الراق الراق شتيها. الا انت البلاصة القديمة. خطير انت يا وحق الله. هو ثاني فكرني ثاني في المقالب. اخي تانس لعبه المقالب وهكا. انا فكرني ثاني في المقالب ونفرض كاع انت بغيت تثيق زعما. انا بغيت نقول انا بغيت نهضر في عائلتك. لا راه بغيت عائلتك ما بيني وبينها خير ولا احسان. علاش نهضر فيهم؟ راه هذيك جات الهضرة ديال عائلتي راه حتى لاخر المطاف. هادشي دابا بقى ديك الساعة مرخلك حتى تحماق. وزعما عرفتي الدخان ديالك. واو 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 العصاب. عرفتي شنو هي شي مرا؟ عرفتي درت فيها القشعريره ديال الاعصاب. انخلا راجلها والله العظيم. لا هي هذيك. شنو هي هذيك؟ القشعريره ديال الاعصاب، زعما ديك الرعده ديال الاعصاب. والله الا هي هذيك. العصب ماشي تيتعصبوا، وهذوك الاعصاب ديال الاعصاب تيترعدوا. تيلعب لك على الاعصاب ديالك سهولة. قبيلة وانت تشديها. والله الا تيلعب لك على الاعصاب. ما بغيتوش يا الله. الله. ايوا المهم ما عندي ما نقول. هو ثاني جبدني عليه. الراق الراق. ها هو بيبدا. وديما بغيت نبدا. وديما علام سميرة وأمين الراق الراق. وحتى انتيا. يلاه جي قولها لهم هنا سيدي. يلاه قول لهم الراق الراق. قول لهم هكا. برافو غافي غافي. وديما علام سميرة وأمين الراق الراق. وأنا الراق الراق. الراق الراق.